قولي لعينك أن تنام مبكرا، فغدا سيوقظها الحنين لتسهر. لا تبحثي عن قبلة مخطوفة أو وردة حمراء تسكن دفترا. سيدق بابك ذات يوم زائرا، ما مر بالبستان إلا أزهرا. سيشق أنهارا ويزرع جنة، ويصوغ ألحانا وينحت مرمرا. سيعلم العينين أن تتألقا، وسيأمر الجفنين أن يتسكرا. سيقبل الخدين كي يتوردا، ويحول الشفتين توتا أحمرا. لا تذهبي للورد قبل أوانه، للورد ميعاد ولن يتغيرا.